السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضم وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن حمى مجهولة المصدر. طبعا احنا عارفين ان معظم الناس بتصاب بسخونية وحمى، لكن بتمتد هذه السخونية لترى 3-4 أيام فقط لا غير، وعادة ما بتقعدش أكتر من أسبوع. لكن في بعض الحالات النادرة الحمى دي أو السخونية دي بتمتد لأسابيع وفي بعض الأحيان لشهور. احنا لينا معايير معينة علشان نشخص بيها الحمى مجهولة المصدر. الشخص ده بيبقى عنده سخونية أكتر من 38 درجة و3 شرط لمدة أكتر من 3 أسابيع، منهم أسبوع يكون موجود محجوز في المستشفى. بكده نقدر نقول على هذا الشخص عنده حمى مجهولة المصدر، لأن احنا مش شايفين فيه سبب عنده واضح لهذه الحمى. طيب، ايه أهم أسباب لهذه الحمى؟ بنقسمها ل4 أسباب مهمين. السبب الأول عدوى أو ميكروب. السبب الثاني التهابات مناعية. السبب الثالث أورام. السبب الرابع أسباب متنوعة. بالنسبة للعدوى، احنا أساسا أولا بناخد التاريخ المرضي بتاع المريض بدقة عشان نعرف المشكلة بدأت ازاي، وبعد كده بنكشف على المريض بدقة، وخصوصا نهتم بكل جزء في جسمه. الجلد نهتم بيه، العين نهتم بيه، الفم نهتم بيه، الصدر، البطن نكشف عليه كويس قوي عشان نقدر نعرف سبب السخونية دي جاي منين. وفي نفس الوقت نبقى حاطين في ذهننا ايه هي الامراض او الاسباب اللي بتؤدي الى سخونية. زي ما قلت لكم، اول سبب العدوى، وده بيسبب حوالي 30% من الحالات. العدوى دي ممكن يكون المريض ده عنده حالات HIV، او يكون عنده ضرن خارج الرئة، او ممكن يكون عنده خراج في سنة من الاسنان، او التهابات في الجيوب الانفية، او التهابات في البروستاتا، او الشخص ده ممكن يكون عنده تيفويد، او ممكن يكون عنده فطريات، يعني في فطريات زي الهيستوبلازموزيس او الكوكسيدومايكوزيس، او ممكن يكون عنده ميكروبات نادرة زي الليبتوسبيروزيس وزي الفيسرال ليشمانيسيس اللي هي ليشمانيا الحشوية، او ملاريا، او مرض مشابه للملاريا اسمه بابيزيوزيس، خصوصا اذا كان جاي من مناطق موبوءة، او الحمى الراجعة، او الحمى الملطية. كل الاسباب دهيت احنا بنعتبرها نوع من انواع العدوى. في نوع تاني اسمه الالتهابات المناعية او التهابات النسيج الضام، زي الناس اللي عندها التهاب في المفاصل روماتويد، او الناس اللي عندها ذئبة حمراء، او الناس اللي عندها التهابات في الأوعية الدموية زي الجاينت سيل ارترايتس. كل الناس دي معرضة ان يجي لها سخونية فترات طويلة، اسابيع وبعض الاحيان شهور. طبعا الناس دهيت ايضا منهم الناس اللي عندها مرض بهجت، اللي هو عنده قرح في الفم متكررة. ايضا الناس اللي عندها مرض ساركويدوزيس، اللي هو تضخم في الغدد الليمفاوية، وخصوصا اللي داخل القفص الصدري. طبعا كل الانواع دي اساسا الدكتور بيحاول يبحث عن السبب، بالذات لو كان مخفي زي الحالة بتاعتنا دي اللي هي حمى مجهولة المصدر. في نوع ثالث اللي هو الأورام. ممكن يكون عند الشخص ده ورم في الكبد، أو ورم في الرئة، أو الشخص ده عنده ورم في الغدد الليمفاوية زي الليمفوما، أو اللوكيميا، يعني ورم في الدم أو الخلايا الدموية.
او مالتيبل مايلوما، ده احد برضك امراض الدم. كل الحاجات دي كلها ممكن تؤدي الى سخونية فترة طويلة نسميها حمى مجهولة المصدر. لكن في بعض الاحيان في نوع رابع نسميه متنوع، زي مثلا واحد بياخد دواء معين يسبب له سخونية، او ناس بيجي لها التهابات في الغدة الدرقية، او في ناس بيجي لها كرونز ديزيز اللي هو مرض مناعي في الامعاء، او جلطات في الرئة ايضا تسبب التهابات وتسبب سخونية مجهولة المصدر، وبتقعد فترات طويلة اسابيع وشهور. عشان نشخص هذه الحالة، الدكتور بياخد التاريخ المرضي وبيكشف على المريض كويس، وفي نفس الوقت بيبتدي يعمل فحوصات زي صورة دم، زي سرعة ترسيب، زي وظائف كبد ووظائف كلى، تحليل بول، اختبار السكر بالدم. ايضا بيعمل اشعة تلفزيونية على البطن او اشعة مقطعية على الصدر والبطن. ممكن ايضا يلجأ الى مسح ذري على الجسم عشان يكتشف اذا كان في اورام ولا لا، او التهابات مزمنة موجودة في الجسم ولا لا. طبعا الحالات دي معظمها بيشفى، لكن في نسبة تكاد تكون من حوالي من 25 ل 50% ما بنقدرش نعرف السبب الحقيقي وراء الحمى مجهولة المصدر دي. لكن احنا ساعات بنلجأ لمضادات حيوية، وساعات بنلجأ إلى الكورتيكوسترويد، وساعات بنلجأ إلى الأنتي هيستامين. وفي بعض الأحيان نلاقي إن بعد شهور من البحث عن هذه الحمى نلاقيها تختفي لوحدها. طبعا مهم جدا جدا إن احنا نشخص هذه الحالات، وخصوصا لو كان المريض عنده ضرن، أو لو كان المريض عنده ورم، أو لو كان المريض عنده HIV. مهم جدا إن احنا نشخص هذه الحالات مبكرا عشان المريض يبتدي ياخد العلاج بتاعه. وايضا حالات الملاريا، خصوصا الناس اللي هي جاية من مناطق موبوءة. طبعا مهم جدا جدا ان احنا ناخد بالنا ان الحالات دي تعتبر الى حد ما قليلة مش كتيرة، لكن محتاجة دقة في التشخيص، محتاجة ان احنا نتوسع في التحاليل والاشعات عشان نقدر نكتشف الحالة المرضية بتاعت هذا المريض. بالنسبة للحمى بوجه عام، السخونية دي بتورينا ان الجهاز المناعي بتاعنا لا زال بخير. احنا في بعض الاحيان الناس اللي هي المناعة بتاعتها ضعيفة وتعتبر الى حد ما معدومة، ما بيحسوش بسخونية خالص، وفي نفس الوقت بنلاقيه مش قادر ياكل، مش قادر يمشي، مش قادر يمارس الأنشطة بتاعته الطبيعية. وبنكتشف بعد كده ان المريض ده عنده مرض خطير، لكن مع الأسف الشديد السخونية مش موجودة، وان المريض ده اساسا المناعة بتاعته ضعيفة لدرجة ان الجهاز المناعي بتاعه مش قادر يظهر السخونية. فإذا السخونية دي عرض وليس مرض، وهي اللي بتوضح لنا ان الشخص ده عنده مرض ولا لأ. في نفس الوقت مهم جدا ان احنا نعرف ان احنا بالنسبة للسخونية ان احنا بندي الشخص باراسيتامول، وده يعتبر آمن. بنحاول بقدر الامكان نبتعد عن البروفين والكتافلام او الباي الكوفان، لانها ممكن تؤدي الى التهاب في المعدة، وممكن المريض يحصل له قيء متكرر من هذه الأدوية. أيضا ممكن يحصل له مشاكل في الكلى، لأن المريض ده بيستمر فترة طويلة على المسكنات عشان نقدر نعرف سبب هذا المرض.
أشكركم جزيل الشكر، أرجو أن كنتوا تكونوا استفدتوا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.